السلام عليكم، مساء الخير ومساء النور ومساء الورد والياسمين والفل على أحلى وأغلى متتبعات. واش راكم يا البنات؟ واش ديروا؟ واش حوالكم؟ والله غير توحشتكم توحشتكم توحشتكم، ما تتصوروش قد ما توحشتكم. عن بالكم هاد la vidéo قداه عندي ملي صورتها لكم، عندي واحد سمانه ولا اكثر. كل يوم اليوم ندير لها المونتاج، كل يوم عبالكم فوت واحد ليامات. ربي يجيب الخير وخلاص. واش ديروا نتوما؟ واش حوالكم؟ طمنوني عليكم. اول حاجة نحب نرحب بكامل اللي انضموا ليا جدد، نقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني والدار داركم. وشكرا شكرا شكرا على 6000 مشترك. نعم رانا دركا في 6000 مشترك وحاجة، ربي يباركم ما شاء الله، وإن شاء الله يا ربي المزيد والمزيد وعائلتنا تمشي وتكبر. واش راكم البنات؟ واش ديروا؟ واش حوالكم؟ أنا والله لاباس الحمد لله. فوت هكذا شوية أيامات واعرين مع المرض، أنا ولادي والله فوتنا واحد الأيامات واش نقول لكم، مرضنا كامل كامل، يعني واحد لا قعد فينا ما مرضش، من الزوج الكريم وهبط كامل مرضنا. فوتنا واحد la grippe، حشاكم يعني اعزكم الله، la diarrhée، القيا، السخانه، كامل ما على باليش فيروس، يعني الناس كامل راهم مرض به. mais الحمد لله يا ربي هاد الايامات رانا لاباس والحمد لله. طمنوني نتوما عليكم، واش راكم دايرين فيها؟ كملتوا ça y est بحرتوا، راكم توجدوا la rentrée ولا مازال؟ انا والله لحد الان ما تحركت، مازال ما رحنا حتى البلاصة. ان شاء الله يا ربي لا كتب ربي هانا نروحوا، ولا ما كتبش عادي. واش فيها زعما كي نفوتوا عام بلا ما نروحوا للبحر؟ عادي جدا normal، السنة نفوتوها هكذاك وخلاص. المهم كل عام وعام، وكل عام والظرف اللي يكون فيه، كل خطره وكيفاه. اولا نحب نرحب كما قلت لكم باللي انضموا ليا مؤخرا، شرفتوني ونورتوني. ثانيا نحب نشكركم بزاف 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 على تفاعلكم معايا، على les messages اللي راكم تبعثوهم لي في الخاص، راكم تبعثوا لي كامل في الانستغرام. نسرين وراكي غبتي علينا، توحشناك، وينك وينك؟ اكيد راني نجاوبكم كامل في الانستغرام، راني معاكم يعني نجاوبكم. اي وحده تبعث لي في الخاص راني نجاوبها. mais في القناة والله يا البنات واش نقول لكم، يعني التصوير واعر بزاف. وزيد بزيادة هذاك ال ring light تاعي اللي نصور به، وحده من هذوك الرجلين هذوك خيو عنده 3 رجلين، وحده تكسرت، مش تكسرت شغل تتقرت، ما على باليش كي نحطو هكذا باش نصور طير. وكي وانا عندي مشكل كي كان على الاول كنت هكذاك ناشطة معاكم وتقريبا نحط لكم فيديوهات نهار بنهار، كنت جديدة يعني كانت جديدة غير كيما شريتها، mais كيف زدت لي صعبت عليا التصوير بزاف بزاف. mais معليش، هاني ريقلتها هكذا شوية وهاني نديباني بها وخلاص. شوفوا هنا درت واحد الكيكه كنت حابة نشاركها معاكم، هاني قلت لكم عندي مده ملي درت هاد la vidéo. درت فيها 3 حبات بيض يكونوا بحرارة الغرفة وخلطهم مليح، من بعد زدت كاس سكر، أنا صراحة السكر ندير كاس كامل، خلطته ثاني مليح مع هذاك البيض، وزدت درت كاس غير ربع تاع الزيت، درته هكذا بالتدريج وخلطته مليح ثاني مع هذاك الخليط. بعدها عفوا زدت كاس ماء. هنا ما على باليش وين راح لي المقطع تاع كي درت الماء، درت كاس ماء يا البنات يكون عادي بحرارة الغرفة، ما يكون بارد ما يكون سخون، يكون دافي. درته ثاني وخلطته مليح. من بعد هنايا زدت 2 مغارف تاع ماكله نشاء بني، هذاك الحلو مش المر، البني، عفوا كاكاو ما ديروش عليا يا البنات، قلت لكم صاي تلفت لي الهضرة، نسيت التسجيل والحكايات هذو. شوفوا كاكاو نديروا 2 مغارف تاع ماكله كاكاو ونخلطو هكذا غير بالعقل حتى يندمج مع الخليط تاعنا وباش ما يطيرلناش. ومن بعد زدت الفرينة، انا الفرينة درت عيني ميزاني، وزدت درت la vanille كيما هكذا البنات كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، وتخلطوا كلش مع بعضه. بالنسبة la vanille يعني كنت درتها على الاول ثاني المقطع تاع la vanille راح لي، وزدت درت paquet تاع خميره كيما شفتوني، paquet كامل تاع خميره الحلويات، وخلطت مليح حتى نندمج الخليط تاعي ونتحصل على خليط يكون القوام تاعو كيما هكذا، يعني ما يكون خفيف ما يكون ثقيل بزاف. ودرتو في ال moule تاعي، ال moule كنت دهنته غير بشوية زيت هذا ما كان، وطيبته. من بعد نحيته، هنا كانت جاتني خالتي ومرت خالي، صافي وجدت لهم هاد الكيكه هكا vite fait. درت لها من الفوق شوية شوكولا، درت لها اسمو شوكولا تاع منى، ذوبتها مع قطرات هكذا زيت وفرغت عليها من الفوق، ودرت لها شوية جلجلانيه وجات بزاف بزاف بنينه. كنت ثقبتها هكذا من الفوق ومن بعد فرغت هذيك الشوكولا باش تجي مشربه، يعني شوكولا لداخل تدخل يعني لداخل داخل الكيكه، ما تجيش غير هكذا من الفوق ولداخل تكون ناشفة. انا بزاف نحب ندير اللقطة هذه، يعني كي تكون كيكة هكذا ما نشربهاش، ما ندير لهاش citron ولا. ولا الحليب ولا ندير كيما هكذا، صافي نثقبها مليح، من بعد ندير شوكولا. شوفوا البنات كيفاه تشرب هذيك الشوكولا وتهبط لداخل وتجي مشربه وتجي بزاف بنينه، والله جات هايلة هايلة هذه الكيكه. وهنا كنا وقت العشية طول خرجنا رحنا لواحد البلاصة تهبل تهبل، حبيت نشاركها معاكم. وهذه ثاني عندها مده يا البنات باش يكون في علمكم، راني والله غير ديما نصور لكم وما ننساكمش خلاص، mais كي نلحق للمونتاج نعجز واذا زاد كان عندي ظرف تاع مرض ولا c'est bon خلاص ننسى روحي طول وننسى التليفون. mais معليش هاني شاركت معاكم، معليش كيما يقولوا ان تصل متاخرا خير من ان لا تصل. ساعة ساعة نغيب عليكم شوية، اعذروني برك وقدروا ظروفي، mais والله غير راكم ديما في البال وراكم ديما في قلبي، والله ما ننساكم. والله كل يوم نطل على القناة ونشوف كش ما كان تعليقات جديدة، ويا تغيظني هكا نقول كون غير نقدر اليوم نحط لهم فيديو نلحق، mais والله الدنيا ومشاغلها ما يخلصوش. وربي يقدرنا ان شاء الله وربي يقدركم، ونشكركم بزاف بزاف حبيباتي الغاليات على تعليقاتكم المشجعه وعلى تحفيزكم ليا. واليوم نسيت ما قلت لكمش تبداو لي الفيديو ب j'aime، ما تنساوش تبداو لي الفيديو ب j'aime البنات، ما تنساوش هذيك ال j'aime هكذا باش تشجعوني بها وتحفزوني نزيد نقدم لكم المزيد والمزيد. هنا حبيت نشارك معكم هكذا لقطات عفوية مع هذا المهرج هذا اللي ولادي ماتوا عليه، واحد l'ambiance يا البنات. وهذه البلاصة ماهيش بعيدة على داري بزاف، même pas مشيت 10 دقائق ولا ربع ساعة ما تلحقش. واحد البلاصة تهبل تهبل في الطريق هذيك الجديدة اللي تدي البركة forage، يعني من تزلت البركة forage ثم حدا l'appareil تاع بن بلاط راهم داير واحد البلاصة هايلة، واحد l'entourage هكا، واحد المساحة للولاد العائلات هايلة هايلة، واحد النسمه واحد البرود ما عندي ما نقول لكم. واش دينا؟ ها ما سمعتش. المهم بعد كي تريحوا ديالكم ما تنساوش قبل ما تشربوا كاس سكر وضربوا شوية مية وشربوا ولا زيت زيتون. ها كيزحوا يزيد عندهم. هيا اصدقائي واش دينا؟ هاي واحد اسمع معي، واحد اثنين اثنين قصتنا TV. أنا إنسان لي إحساس أملك دوما خمس حواس من أنف أشم الورد بيدي أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام بالعينين أرى الأعلام تخفق في أمن وسلام بالأذنين أسمع تغريد العصفور فهو يهاجم فوق الدور بلساني أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح إنسانا في إحساس أملك دوما خمس حواس بالأنف أشم الورد بيدي ألبس وجه الشمس بالعين. اشرب الناس خلاص. هيا اسمع راح نديروا ملك الحواس، شوفوا est-ce que تعرفوا ولا لا؟ بصح شوف وعلى بالي. وكانت هذه هي la vidéo، حبيت نشارككم هكا يعني لقطات عفوية من الخرجه هذه اللي ترد الروح. قلت لكم بلاصة يعني مش طول بعيدة وين نسكنوا، اكتشفناها مؤخرا، هي عندها مده من اللي كانت، mais احنا غير كيما سمعنا بها ورحنا. روعه روعه روعه، يعني بلاصة تهبل اللي يسكنوا في جوية تزوت ولا يقدروا يروحوا لها يتنفسوا هكذا، يديو ولادهم. يعني ماشي شرط لو كان ما تروحيش بلاصة بعيدة وما ديبلاسيش وما تفواياجيش، ما تتحركيش ولا ما تتنفسيش ولا ما تبدليش الجو ولا ما تديش ولادك يلعبوا. اكيد كاين بزاف بلايص ملاح، كاين بزاف بدائل تقدري ديريهم يعني، وهكا الولاد يلعبوا. المهم حنا يا اخي على بالنا باللي الهم تاعنا هو ولادنا، يعني ماذا بينا ولادنا يحوسوا يلعبوا يجريوا ويضحكوا يعجبهم الحال وخلاص، وحنا فرحتنا من فرحه ابنائنا. هذه هي حبيباتي، هذه la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون كانت خفيفة ظريفة عليكم، واسمحوا لي مرة اخرى على الغياب. ما تنساوش تخليوا لي j'aime وتخليوا لي تشجيع وتعليق مشجع في الفيديو هكذا باش تحفزوني نقدم لكم المزيد والمزيد. وتهلاو لي بزاف في رواحكم، ومع السلامة.